انا فاش كنت صغير كنت كنقرا في الصحراء، بالضبط في بوجدور، مدينة بوجدور. وكانت كتقرا معايا واحد البنت صحراويه كتلبس الملحفه وكدير النقاب، ياك. وهذيك البنت فيما كيقرب شي امتحان وكنكونوا وسط الامتحان كتسخف، يلاه بغينا ندخلوا لذاك الامتحان كتسخف. المشكلة فاش كتسخف كتجي صاحبتها وصاحبتها الاخرى وكيجيو كيتجمعوا عليها وكيبقاو عليها قلا عنك يا قلا عنك تعالي هنا، لا كتسمع الغوات وحده كتجبد البصله من هنا، ما عرفت كيكونوا داكشي موجدين ونيشان. واحد النهار في الحصة ديال ال physique بغات تجرب السخفه ديالها، بغات تسخف، ولكن شافت راسها عيقات في هذيك السيمانة، وقيلا سخفت شي 3 المرات، قالت هاد المرة لا، ويدير بحال هكا، دارتها بحال هكا زعما راه راسها كيضرها. ويجي عندها الاستاذ ديال ال physique، جا عندها وقف عليها بحال هكا ويدير ليها، دار ليها بحال هكا زعما مالك، ويتشوف فيه ويتقول له ما تمسني، انت ماك محرمي، ما تقيسني ما نقيسك. ويتمشي عند الحارس العام ويتقول لهم راه تحرش وتحرش بيا وما نعرف شنو، وهادشي كامل غير باش ما دوزش امتحان ديال ال physique. دابا راه نجحات وراه ولات فرمليه.